يقول له بعد ما اشوف دربي يا ضوى العين. يا خويا الكون كله بعيني يظلام، يا خويا يا خويا ادركني صوتك من سمعته يصيح، انا جيتك نوب اطيح ونوب قلبي يطيح. جاي يتعثر ابو علي. ها سلام الله عليه. عندما جاء الامام الحسين لمصرع اخيه ابا الفضل العباس، وقف عند رأسه. ابا الفضل العباس ظن انه احد الاعداء. ليش؟ السهم الذي ضرب عينه اليمنى والدم الذي تجمد على اليسرى افقده بصره، وضربة العمود افقدته سمعه. قال له يا هذا استحلفك بمن تعبد، هلا امهلتني فواق ناقة؟ قال له لماذا؟ قال لكي يأتي ابن والدي أودعه ويودعني، أشمه فيشمني. قل له يا عباس يا عباس ما نحسين يمك. يا عباس ما نحسين يمك يمك، واختلط دمع فيض ذمك. عفت سكنة انا عفت سكنة تسل الطفل باسمك باسمك، تقل له ساعة ويجيب الماء يا عمك. خويا ابو فاضل يقول له عفت سكنة تحاج اخوها بالمهاد، تقول له يا عبد الله لا تبكي بعد عمك العباس ما يغلب وعد يا اخويا. هسه يلف بجربتك خويا بتشر. بعد شي يقول له الحسين قعد يمه، يقول له يا عباس يا عباس يا عباس يلبيك اجد شوفي شوفي، اوف انا شوفي مثلك يا اخويا ابو الوفا يوفي. انا تمنيت كون جفوفك جفوفي. جلس عند رأسه، وضع رأس العباس في حجره. أبا الفضل العباس أرجع رأسه ومرغه بالتراب حتى فعلها 3 مرات. قال له الحسين أخي أبا الفضل أراك كلما وضعت رأسك في حجري أرجعته إلى الأرض. قال له أخي أبا عبد الله أنت الآن تأخذ برأسي، لكن بعد ساعة من الذي يأخذ برأسك يا أخويا؟ يا أخويا من يغمض لك عيونك وياه اللي يقف يا حسين. أنا دونك دونك على فراقي أشوف انغطف لونك لونك، وتظل بعدي يا ابو سكينة محيار. لحظات وفاضت روح ابي الفضل في حجر الحسين. رحم الله من نادى واماما، رحم الله من نادى وعباسا. سعد الله قلبك يا أبا عبد الله. وقف لكن محني الظهر، يركض وراء الأعداء يقول لهم أين تفرون وقد كسرتم ظهري، أين تفرون وقد فتتم عضدي، انحنى ظهري على فقدك تدربي، حين ظهري على فقدك تدربي تدربي يا خويا الغالي من جلدك بدي. الله يساعدي اللي يفقد انا خويا خويا شلوني نار. يرحم ليلة وينسى غيه. رجع محني الظهر الى الخيام يكفكف دموعه. شلون يقابل زينب؟ شي حاكيها وشي يقول لها؟ تلقت زينب، زينب تشوف الحسين والعباس يروحون سوا ويرجعون سوا، لكن هاي المرة الحسين رجع لها وحده ومحني الظهر يتوكأ على سيفه. شو تقول له زينب؟ تقول له شو جيتني لوحدك يا حسين؟ انا يا حسين ابن والدي حامل ضعن وين؟ يقول لها يا زينب راح الحنين، يقول لها يا زينب راح اخونا، راح اخونا، الله يا الاخو راح اخونا، انا راح الجان بريحة ابونا، وبقيت وحيد يم الخدير انا دون وخدرج يا زينب من يصونه. رادت تروح له للنهار. ابو فاضل هذا جفالي تعهد لي ياخذني من المدينة ويرجعني، شلون يعوفني؟ قال لها يا زينب لا تروحين، لا تروحين، انا توني جنت يمه وما تلحقي، انا لقيت يا اخويا مخلصوني، وقبل لا يموت وصاني بوصية. اخويا شنو هاي الوصية؟ انا وصاني عليك بونة مخفية، يقول لي خاف زينب تعتب علي. خويا من عندي بعد لا تنتظر، جاية جفوف مقطعة والعين مطفية. قال لي لا يا اخويا انقزر ظهري راحل بالشدايد كان، انا ذخري طاح على النهر وياه صبري، خل دمعيك يا زينب دوم يجري. قعدوا زينب والحسين ومجلس نياحها وعزاء لابو الفضل العباس. شي يقولها؟ يقولها انا مفارق اخو موسى لانسى. ابو فاضل مروتك، عندنا حوائج، عندنا مرضى، والليلة اخر ليلة نريد ان شاء الله يا باب الحوائج نقضي الحوائج بشفاء المرضى، ها بدفع البلاء. انا مفارق اخو مو سهل انساه، انا لما راح الحيل وياه. يا زينب خويا خلي بصوت ننعايا حيف الموت بالغفلة تدنى. اخويا حزام ظهري وانا عينه ويعين على المصايب، وانا عينه يا راح الجاين ذخري، والنعينة والنعينة سكن وسط اللحد وابعد علي يا اخويا. بزيارة الأربعين هذا الموقف أريد ذكرها. بزيارة الأربعين كملوا زيارة الحسين وكملوا زيارة بالفضل العباس. قعدت زينب والعلويات يم قبر أبو فاضل، قعدن يبكن. البارحة الملا محمد ما قصر، لكن أكو موقف أريد أذكره للطفلة حميدة وكل من مفارق أبوه. باوعت زينب شافت حميدة قاعدة وحدها مخلية راسها بين ركبتيها وتبكي. اجتها بنيتي ليش تبكي؟ قالت لها عمه كل وحدة عندها قبر ابوها، قبر اخوها، قبر ولدها، قبر عزيزها، وقاعدة تبكي عليه، لكن انا ابوي مو هنا واخوتي مو هنا. سعد الله قلبك يا المفارق ابوك. شو تقول؟ تقول ما عند ابوه ويقل سكتي، والله ما عندي ابوه ويقل سكتي، ولا عندي اخو ينشف دمعتي. اوي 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 اوي، تقول له خيعونه خيعونه يا ابويا اللي يشمك. تذكر الطيبة، تذكر القعدة الطيبة ويا ابوها وابهاتنا عزاز والله وحنان علينا. تقول له خيعونه خيعونه يا ابويا اللي يشمك، وخيعونه اللي يخلي القلب يمك. اوي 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 يا ابويا يا ابويا، فراق ابنك ما يهمك يا ابويا، يا ابويا فراق ابنك ما يهمك. تقول له الله وياك الله وياك يا من دللتني، بويا الله وياك يا من دللتني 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 يا تفقدني دوم وما عفتني يا ابويا.